One of the most important chapters in automatic control course اللي هو root locus analysis. Okay, go down. انزل انزل. Okay, مش. If we consider this negative feedback control system, it's not unity. Negative feedback closed loop control system. وإذا بنلاحظ هذا عبارة عن this was covered in chapter 1، إنه بكون هون عندنا ال process أو ال plant، بكون ال controller before the process or the plant، بكون في عندنا in general feedback اللي هو H of S. فال controller راح نرمز له okay GC of S، وال plant او ال process GP of S، وال feedback اللي هي H of S، وال reference signal وهون عبارة عن ال output signal اللي هي ال Y. Okay ان شاء الله. وبالتالي اذا بنشوف ال forward path transfer function اللي هي اذا بدي ارجع لل block diagram reduction بيطلع عندي G، وال G الاجمالية عبارة عن ال total G، هي عبارة عن ايش؟ كونهن ورا بعض cascaded، عبارة عن GP في GC، صح؟ حاصل ضرب اللي هي ال multiplication تبع ال two transfer functions اللي هي GC multiplied by GP of S. وبالتالي يا نشامى زي ما مكتوب عندنا هون بتتالف من controller with transfer function GC of S and a plant with transfer function اللي هي GP of S. انزل. طيب هون يا نشامى اذا بنلاحظ على ال controller، بالله اطلع لي فوق شوي خربطناها. ال controller هون احنا مفترضينه بالحالة هاي it's the simplest case of the controller. Simplest case اللي هو مين؟ K يعني gain، only simple gain. وبالتالي هون ما له ال controller تبعنا اي polynomial او roots في ال numerator او ال denominator. This is the simplest gain of zeroth order، يعني ما في roots لا بال numerator ولا بال denominator، and this is the simplest case. وبالتالي هي بتألف ال controller اللي عندنا بتألف من simple gain K، وهي ال simplest case. Okay طيب okay نشامى. وعادة يا نشامى يوم نصمم اي controller بنمشي في ال complexity. Okay, we increase the complexity from the simplest case and move forward to the most complex case. بالتالي دائما ببلش وبشوف هل ال simple gain بحل لي المشكلة؟ Yes or no. اذا عمل لي if it solves the problem and the plant output matches the desired specification, then it's done. Otherwise, we should what? We should modify the controller and simple gain will not be working, and we should add poles and zeros to the controller transfer function. بالتالي دائما بنبلش يا نشامى، اطلع لي فوق بالله، بنبلش بال simplest case okay of controller اللي هي هي GC is equal to K. طيب لو افترضنا ال plant الها اللي هي GP الها، طبعا هون يا نشامى انا قاعد برمز لمين؟ We symbolize ايش؟ اللي هي ال P stands for plant. ال plant transfer function consists of numerator and denominator, and both of them have ايش؟ Subscript of what? P. طيب هسه اذا جينا سوينا ال overall forward path transfer function اللي هي G، بيطلع ال G عبارة عن GC multiplied by what? GP، واللي هي K multiplied by this transfer function، صح؟ طيب هسه ظل علينا اخر خطوة. اذا افترضنا ال feedback transfer function، برفع عليه ال feedback transfer function هو عبارة عن numerator over denominator، واعطيناه ال symbol شو هو؟ اللي هي H عشان stands for H، بالتالي NH over DH of S. وبالتالي بعد الفرضيات هاي بدنا نوجد مين؟ بدنا نوجد ال loop transfer function، transfer function around مش ال closed loop، transfer function around the loop. وين ال loop اللي عندي؟ اطلع فوق، ال loop عندي هيها اللي هو هذا ال transfer function اللي هي GC في GP في ال H. هذا كله block diagram reduction، GC GP multiplied by what؟ H. وسمينا ال GC multiplied by GP G قبل شوي اللي هون، انزل. وبالتالي هيها راح يطلع عندي transfer function around the loop اللي هي G multiplied by H، وال G عبارة عن ايش؟ GC multiplied by what؟ GP. وبالتالي هاي عبارة عن transfer function around the loop. واذا جينا عوضنا كل واحد من ال transfer functions هذولا شو قيمته according to the above equations، بيطلع عندي ال GC هو عبارة عن K، وال GP هيا، وال H of S اللي هي، بيطلع عندي بالنهاية ال L of S اللي هي ال loop transfer function هو عبارة عن K multiplied by what؟ numerator لل loop وال order تبعها M divided by what؟ denominator of the loop transfer function وال order تبعها مين؟ small n. وضحت؟ بالتالي ال M وال N هون مش عبارة عن symbols عاديات، لا زي ما صار معنا هون، هو عبارة عن بتمثل لي ال order تبع مين؟ ال order تبع ال polynomial اللي عندي. بالتالي هون ال polynomial هاي N of S ال order تبعها M، وال D of S it has the order of what؟ of n. وضحت يا نشامى؟ بالتالي انا هون عملت simplification، هذا كلياته سميته K، ظلت K، وهاي عبارة عن شو؟ هي عبارة عن ال N M of S. هل هي عبارة عن N P N H؟ صح ولا لا؟ ال N M of S هل هي N P N H؟ وال D N of S هل هي عبارة عن D P D H؟ بالتالي هاي انزل تحت where هاي مكتوبة عندك مرة ثانية، هاي ال N M N P N H، وال D N عبارة عن D P D H، okay، وال order تبعها هاي nth order nth order. ودائما احنا بنفترض يا نشامى، okay، اللي هي ال N ال order تبع ال denominator is greater than or equal to order of the اللي هي numerator. طيب هسه بعد الاشتقاق، لحد هسه اشتقينا ال loop، هل وصلنا ل closed loop؟ لسه بدنا نشتق ال closed loop. انزل لي والله تسمع ال closed loop اللي هي ال Y over R اللي هي ال M of S، بنفرضها بال course handouts اللي بين ايديكم، عبارة عن G over 1 plus G H. وين ال characteristic equation تبعتنا؟ اللي هي ال denominator تبعنا اللي هي 1 plus G H، وال G H شو رمزنا لها قبل شوي؟ اللي هي ال loop. اطلع فوق خلينا نتاكد، هل ال G H رمزنا لها في ال loop؟ هيها ال loop ال L of S هي عبارة عن مين؟ G في S. ال G في H. okay انزل. وبالتالي يا نشامى هاي 1 plus G H اللي هي 1 plus L. okay يا نشامى، وال L شو رمزنا لها قبل شوي؟ هل كانت عبارة عن K N M over D N؟ صحيح. وبالتالي هون لحد هسه كله mathematical processes، ما فيهاش ولا اي تعقيد، بس assumptions وماشيين عليها. طيب لو جينا مسكنا ال equation هاي، ال characteristic equation هاي، and if we multiply this equation by dn of s اللي هي ال denominator، what we will get؟ هل راح يطلع معانا dn plus k في nm is equal to 0؟ ضربنا كل ال equation هاي اللي هي ال right hand side تبعها 0 بال Dn of S. If you multiplied by Dn of S شو بيطلع معي؟ بيطلع Dn plus k في nm is equal to 0، صح؟ معناته those are two formulations of what? Of the characteristic equation. واحدة هذا ال form وواحدة هذه عبارة عن form ثاني موجود عندي. طيب يا شباب، هسه لاحظ ال Q of S، okay، Dn plus k N M of S، وال M مش قلنا قبل شوي عبارة عن less than or equal n، او بالعكس قلنا ال N تبعتنا اللي هي ال denominator greater than or equal to ال M. وين راحت؟ تطلع لي فوق. وين راحت؟ هيها. قلنا ال denominator polynomial order greater than or equal ال M، او العكس ال M is less than or equal n. وبالتالي يا نشامى تعال معي بناء على الحكي هذا، هاي ال polynomial شو ال order تبعها؟ هل هو n؟ هل هاي ال polynomial ال overall كلها ال Q of S اللي هي ال characteristic equation، هل ال order تبعها لازم يطلع n؟ ليش؟ لانه هي اكبر. شنو مين الاكبر؟ هي الاكبر. شنو هي الاكبر؟ اكبر او يساوي، بالتالي اذا كان يساوي ما زاد ال order، واذا كانت هي اكبر يعني هاي ال order تبعها اقل، وبالتالي هاي ال overall كلها اللي هي ال characteristic equation راح يطلع معي ال order تبعها اللي هو مين؟ nth order. وبالتالي ليش؟ شنو ال n greater than or equal to what؟ m. وضحت؟ مش بصم يا نشامه، واحد رايح جاي بالغرفة عبارة عن ختي متي معتبرها لياقه بدنيه، بقول لك خليني اطلق رجلي عشان ايش؟ عشان ابصم. بالتالي هيو عندي ال n is greater than or equal to m، وبالتالي ال overall order for this characteristic equation اللي هي n بهذا السبب. طيب هسه اذا كان عندي nth order polynomial، how many roots will be there؟ هل n roots؟ Nth order يعني بيعطيني n roots. طيب معناته يا نشامى هل هاي عبارة عن analysis case ولا design case؟ لا تنسى ال analysis بيكون كله numerically known، وال design بيكون certain at least one unknown parameter. ال K نشامه هون انا مش محددها، ممكن تاخذ any value، راح نشوف بعد شوي ال range of values. وبالتالي هاي نشامه يعني على سبيل المثال اجيت نشامه D n of S is given for you، وال N m of S is given also، وال K مرة اعطيتك اياها اول حاله K بواحد، اجيت وجدت ال roots بيطلع مجموعة من ال roots، اجيت اعطيتك مرة ثانية ال K ب 10، هل بيطلع نفس ال roots؟ معناته هل for every value of K راح يطلع معي new characteristic equation of order n؟ صح. وهاي راح تطلع معي new sets of n roots ولا لا؟ مع تغيير ال K راح يتغير مين؟ راح يتغير ال roots، even though انه ال D n ظلت نفسها، بس مين اختلف؟ ال second part هذا اختلاف ال K راح يغير لي كل هذا ال term، وبالتالي ايش؟ راح يطلع معاي new set of roots for every value of K. وضحت يا نشامى؟ اي سؤال لغاية الان؟ طيب ال roots of the characteristic equation is equal اللي هي نفسها عبارة عن ال closed loop poles. okay انزل. طيب هسه يا نشامى بناء على الحكي اللي حكيناه قبل شوي، okay لو اخذنا 3 cases، okay وجينا صرنا نغير، او 3 examples، وجينا صرنا نغير يا نشامى بال value of K، وال value of K كان ال range تبعها بين مين ومين؟ بين ال zero وال infinity. هون مفترضين 3 different characteristic equation اللي هي زي ما هي بال table عندي، وانا هسه بنشوف الثالث. okay وراح يكون في عندنا يا نشامى ايش؟ ال gain تبعنا K اللي هو من ضمن ال range بين ال zero وال infinity، راح ناخذ له ايش؟ عملية sampling. Sampling يعني نروح ناخذ ايش؟ Random values اللي هي عندي range من zero ل infinity، وهذا عبارة عن ال K هي عبارة عن real مش integer number. بالتالي theoretically there will be infinite cases، بس انا هون قاعد بعمل sampling، باخذ specific values for K، وبالتالي مع تغيير ال K هل كل حاله راح يطلع عندي لكل واحد من 3 examples ال roots راح تختلف؟ طبعا. Okay بالتالي وين هن ال three different examples او characteristic equations؟ لاحظ هون انا نشامه كاتبها عندك بال two forms، هي اول form اللي قبل شوي ناقشناه، وهذا ال form الثاني اللي كله ده كله اشتقيناه. بالتالي هاي اول example، لاحظ عندك ال denominator قديش؟ Second، وهون third، وانزل تحت fourth. ولاحظ ال numerator بالحالة هاي zeroth order، صح؟ بالتالي انا كاتب لك اياها بال two forms، خلينا نركز على ال form الثاني هذا، شنو هذا اوضح. Okay اطلع فوق، بالتالي هي مبين عندي هون second order polynomial and it contains k، وهذا third order and it contains k، والاخير fourth order. اذا بتنزل لتحت الاخير اللي هو ال example الثالث، هي fourth order polynomial and it contains k. مع تغيير ال k اللي هو ال last term اللي هو ال constant term، هل كل الرؤوس راح تتغير؟ Yes. وبالتالي يجينا نشامى لل three examples هذول، صرنا نعمل sampling لل k values بين ال zero and 10,000، مش continuous، ناخذ samples ضمن ال range هذا. بالتالي لاحظ معي ال roots of example اللي هو 1 و2 و3، انزل تحت والله لو سمحت. ايوه، ماخذها لمين؟ ل different value of K values. هيو عندك هون انا عامل K values sampling لها، وهي example 1 و example 2 و example 3. لا تنسى example 1 second order، يعني for every K value how many roots؟ 2. Example 2 third، يعني for every value of K 3 roots. و example 4 fourth order، يعني for every value of K how many roots؟ 4 roots should be obtained. وبالتالي يا نشامى انا جينا عملنا ايش؟ جينا عملنا sampling لل K values random، انا حطيتها من عندي 0.515، okay، وظلينا ماشيين عليها نضرب كل previous value by 10، 5، 50، 500، وال10، 100، 1000، وانزل لحد ال 10000. اطلع فوق هسه على بداية ال table. Okay يا نشامى، هون كاتب لك directly انه لل value of K هاي وين مواقع ال roots او شو ال values تبعات ال roots. Okay يا نشامى، بالتالي لاحظ وانا معطيك هون في الوان، معطيك في ايش؟ في الوان، ما بدريش هاي بتبين معكم على ال printed version ولا لا. لاحظ يا نشامى example 1 معطيك عليها اللون الاخضر، انزل، هل بتغير هذا اللون؟ لا، من 0 ل 10000 نفس اللون، ظل نفس اللون. طيب ليش نفس اللون معطيك اياه؟ تفرج على ال real part تبع ال roots، شو هو؟ Minus 2. معناته شو ما تغيرت ال K، هل انا بظل بال left؟ وهل بظل ال real part minus 2؟ نعم. مين اللي بيختلف؟ ال imaginary. معناته لو اجيت رسمته، what do you expect the shape of the graph؟ لو جيت رسمت example 2، example 1، هاي minus 2، راح يكون عندي minus 2 مثلا اول مرة هون، بعدين هون قاعد قاعد ال imaginary part شو بصير فيه؟ بيزيد، بعدين هون، بعدين هون، بعدين هون، ونفس الشيء ال complex conjugate تبعته هون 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 هون. معناته اذا اجيت رسمتهن هل راح يطلع معاي vertical straight line ولا لا؟ صحيح. وهذا راح يكون ماد ومفلح باتجاه وين؟ ال infinity. هون هاي ال positive J وهون ال negative اللي هي J. واضح يا نشامى ولا لا؟ وبالتالي هي لاحظ انه ال J value او ال coefficient تبع ال pure imaginary part قاعد شو ماله؟ قاعد اللي هو بيزيد. وبالتالي هاي الرسمة يا نشامى اذا بدنا نتفرج عليها على السريع، هل عبارة عن system stable for all values of K؟ ليش؟ شو ما اختلفت ال K احنا وين؟ احنا بال left hand side، صح؟ هذا example 1. طب خلينا نشوف example 2. Example 2 له how many roots؟ 3. 3 roots. طيب لاحظ اول حاله في عندي 0 والاثنين الباقيات وين؟ على ال left، وبعدين هون 0 على ال left، وبعدين هون على ال left، انزل left left left. في شيء اختلف؟ لاحظ هون عند ال minus 5، okay نشامى، ظل هذا ال real root وين؟ على ال left، بس شو صار؟ ال imaginary يا نشامى او ال complex conjugate قاعد بقل ال value تبعته. ال imaginary part هون يا نشامى قاعد ال imaginary part او ال real part قاعد ايش؟ بيقرب. بيقرب. Okay لاحظ 2.89، 2.7، 1.4، 0.5 minus، بعدين نط وين؟ راح وين؟ على ال right hand side. بالتالي هون الاحمر هذا يا نشامى معناته من هون وتحت شو صار؟ Unstable. يعني وين راح؟ يعني ميل ميمنه. وهذا ظل يا نشامى لكل ال values عبارة عن ايش؟ عبارة عن معيد unstable من هون وفوق. طب نيجي على ال third example. اطلع بالله فوق. Okay، ال third example يا نشامى، لاحظ هون في عندي ايش؟ Two real roots و one complex conjugate، و they are وين؟ They are in the left. طيب لاحظ بالمنطقة هاي بين ال K يساوي 1 and K equal 5 شو تحولت؟ كان عندي 2 real و 1 complex conjugate، هل صار لنا pair of complex conjugate؟ صح؟ وانزل تحت ظل unstable. لاحظ هون احنا قاعدين بال second pair هذا، قاعد ال values تبعت ال real part شو مالها؟ بتقل. لاحظوا هون كانت minus 0.03، يعني قريبه من ال j omega axis، بعدين وين نطت؟ ال right. على ال right، معناته هل ال system صار unstable؟ نعم. طيب كيف الرسمات لو جيت رسمت هذولا كيف بيطلعن؟ انزل تحت، خلينا نشوف الرسمات، انزل انزل، بعدين بنرجع نحكي هذا. هاي اول حالة صح؟ شايفين هاي شام؟ هيا مش قلنا minus 2؟ فرجوا عليها، minus 2، هي واحد فوق وواحد تحت. هذا اول example اللي هي الرسمة تبعات ال roots تبعاته. طيب انزل على ال second example. هي مش قلنا لك واحد منهن كان all the time real، وال pair of complex كان في البداية على ال left وبعدين وين نطن؟ على ال right. هل هاي رسمته تحقق الشروط اللي عندنا؟ لو جينا رسمناها، هاي رسمه مين؟ ال second example. طيب ال third example انزل. هي لاحظ هون بالمنطقة هاي for small values of k كان عندي two real roots صح؟ هسه حكيناها، وبعدين تحول لمين؟ ل complex conjugate، ومن المنطقة هاي وفوق صار 4 complex conjugate، وظل stable هون بال left hand side لحد النقطة هاي، مش داري اي k value. وبعدين وين صارت؟ على ال right، وفي عندي other pair كله دائما وين؟ على ال left. بالتالي يا نشامى هل هاي الرسمات عبارة عن تمثل مواقع ال roots؟ yes، بناء على ال analysis اللي سويناها. وبالتالي يا نشامى هون هاي عبارة عن الرسمات تبعت مين؟ ال roots of the characteristic equation بناء على ايش؟ different values of k. okay يا نشامى، ارجع لي لمحل ما كنا. هلا اذا هي مثلا بال root example 2 كانت stable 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 بعدين صارت unstable، نعتبر system unstable؟ بناء على ال k. انا قصدي نعتبره. لا ما بتي ما خليك معي، مش هون في عندي design k. ارجع لل Routh stability. شو كنا بال design case نسوي؟ على ال Routh stability اللي هي no sign change، مش نيجي نحلل ال first column ونيجي نقول ال system will be stable for range of k values بين هيك وهيك و outside unstable. بالتالي اذا ال gain تبعك كان ضمن ال range ال stable معناته ال system شو ماله؟ stable. اما هذا انت بتحكي عنه analysis، analysis شو ماله؟ بيكون ما في k، بيكون كله numbers. هذاك عبارة عن واضح، يا اما stable يا اما marginally يا اما unstable. اما هون يا نشامه لا، احنا عندنا k، يمكن يكون ال system stable for all k values زي example 1، يمكن يكون ال system له range of k values يكون فيها stable و outside this range unstable، وبالتالي ما بتقدر تعمم على ال design case اذا كان عندك variable اللي هو gain اللي هو ال k، حسب ال k. بناء على ال k، اذا ال k واقع ضمن ال range تبع ال stable stable. اما واحد راح افترضها op amp، okay، وقاعد بتغير في ال gain، okay، ظل بالبداية شغال ضمن ال stable region ال gain تبع ال op amp فرضا، okay، وبعدين ايش؟ نط وقدح وين؟ على ال range المسموح مش مسموح فيه، okay، معناته وين بده يصير ال system؟ unstable. وبالتالي هون ما بنقدر نطلقها بالمفتوح انه ايش؟ انه عبارة عن في range of stability وفي range for instability. طلعت من ال stability range معناته انت وين؟ عيدت. okay، بالتالي خلينا نشوف هنا شامل الملاحظات ال observations بخصوص ال three examples. تفضل. بس كان هاي شغله راحت على بالي، بس انه متى كنا نحكي عنه marginal stable اللي كان على ال j omega axis؟ ناس ال table تبع ال overall. بس قصدي اللي كان على ال origin المفروض نعتبره marginal صح؟ لا. ولا لا؟ اللي كان على ال origin. شو ركز معي، ركز معي، تحكي عن ال simple ولا ال repeated؟ لا simple عادي صح؟ simple roots يعني non repeated roots على وين؟ ال origin. على ال j omega axis. اذا كان simple على ال j omega axis شو سميناه؟ marginal stable، الا exception. شو هي ال exception؟ اذا كان على ال origin simple root، single root، وال designer هو اللي حطه، حاطه intentionally placed، هيك كان بال table، واخذنا تحتيه example بنهاية الصفحة قلنا لك note هذا اذا كان عبارة عن ايش؟ اذا كان ال designer لسبب في نفس يعقوب حاطه هون، معناته شو ماله؟ stable، otherwise marginally stable. اما اي repeatability على ال j omega axis يصير ال system شو ماله؟ unstable. هذا كلياته عبارة عن دفناه بالتفصيل. بس في شغله اخيرة، طب هسه انا بقدر اعتبر حالي انه انا اللي حاطط عندي roots على ال origin؟ لا، هذا كله مثال حتى نشوف شو تاثير تغيير ال gain k. هذا كلياته مش موجود بالكتب، بس انا عشان اخشش الفكرة على راسك وخليها تستقر غصبت عنك، سويت ال tables هاي والتحاليل هاي حتى ما اخش الكيش على ال root، على ال root locus directly. الكتب كلها بتخش لك على ال root locus وال steps. انا بدي اوضح لك انه شو تاثير تغيير ال gain k، شو بيسوي لك. فجيت عملت sampling، والاصل لو جيت عملت ال sampling ورسمت زي ال table يطلع معك more or less زي ال graphs اللي ناقشناها قبل شوي. بس هذا كله طريقه تمهيديه حتى ايش؟ حتى تصلك الفكرة. وضحت ولا لا؟ فبالتالي هذا كلياته يا نشامه بس حتى اضمن انه المعلومة وصلتك 100%، ولا كتاب بيناقش هاي التفاصيل، بيعتبروها low level. بس انا لا، انا بدي احاصرك، بدي اخشش المعلومة غصبت عن راسك، وبالتالي جيت معك بلش في ال examples والتحاليل هاي، واخذنا لك different samples for different values of k، وبناء عليه صرنا نشوف وين مواقع ال roots، ولو اجينا عملنا approximation تطلع معاي ايش؟ الرسمة more or less اللي طلعناها. وضحت؟ okay نشام، اي سؤال ثاني؟ طيب خلينا نشوف ال observations بخصوص 3 examples. اول example مش قلنا second order؟ معناته for every value of k how many roots؟ 2 roots. طيب ال roots for all k values هل ظلن بال left؟ صح. معناته هل ال system stable for all values of k؟ صح. طيب ال roots for all k values هل كان complex conjugate؟ نعم. صح؟ وال real value كان شو ماله؟ constant اللي هو minus 2 بال negative. طيب second example عندي third order، معناته شو؟ how many roots for every value of k؟ 3 roots. the roots لحد ال 100، اذا بنرجع لل table، ارجع انت لل table، لحد ال 100 كان شو مالها؟ بال left. ويوم نطينا من ال 100 لل 500 وين صارت؟ بال right. على ال right. معناته بناء على الحكي هذا شو بستنتج؟ انه في عندي value of k بين مين ومين؟ بين ال 100 وال بين ال 100 وال 500 صار في عندي transition بين ال stable وال unstable، يعني عندها بيكون ال system marginally stable، بكون واقف وين؟ بالنص على ال j omega axis. وضحت يا نشامه؟ طيب هون هيا بقول لك there is a value of k between هاي 100 and 500، the system will become اذا زاد عنها okay بصير unstable، وال roots for all k values consist of what? One real roots and two complex conjugate roots. هل احتمال يطلع عندي ال system هذا عبارة عن 3 roots complex conjugate؟ لا. ليش؟ يصير عندك مبدا plus minus. يعني okay اعطيني شو انت عندك هون، ما لهاش دخل بال stability، عندك عدد ضغوط معين لازم يطلع معك. طيب اما اذا صار عندك هيك بده يصير عندك يعني 4 6 6 roots او لا انا قاعد بحكي هل احتمال يطلع عندي ال roots كلهم بحالتنا؟ لا مستحيل، كلياتهم complex conjugate مستحيل. ال real هذا هل احتمال يطير ويصير محله complex؟ يعني plus 3 j minus 3 plus 3 j؟ لا ما بصير، لانه انت عندك 3 root لازم يطلع، هيك بصير عندك 4 root. عشان يا نشامه في حالة مين؟ في حالة لك علامة، في حالة ايش؟ في حالة ايش؟ في حالة ال complex ما في عبارة عن واحد complex اسمه ايش؟ لحاله. دائما بيجي وين؟ pairs، دائما بيجي وين؟ pairs، وبالتالي بال real بيجي لحاله، اما complex اسمه conjugate، يعني ايش؟ يعني plus j و minus j. عشان هيك هاي يمكن تجيك مثل هيك بالامتحان، يقول لك احتمالية انه يطلع العب لك بمواقع ال roots او sorry بال form تبع ال roots اللي عبارة عن يمكن يطلع معك كلهن complex conjugate ولا لا، وبالتالي او complex roots، بالتالي هون ما بصير عندك 3 roots انه يطلع معك ايش؟ كل ال roots they are complex، صح؟ شنو لو كان كلهم complex معناته يا اما عبارة عن بدي اروح ل system of order 4، شنو pairs معناته عندي at least بده يكون عندي 4، اذا كان عندي ثلاث ما بقل بده يزيد. طيب ال third example، اغلبك والله. okay ال third example وينه؟ في عندي ايش؟ 4 roots for every value of k. وال roots يا نشامه اذا بترجع لل table كان لحد ال 50 على ال left، وعند ال 100 صار على ال right، بالتالي بين ال 100 بين ال 50 وال 100 في value صار عندها ايش؟ ال system، يعني معنى اخر بين ال zero لحد ال value هاي نحن مش عارفينها بكون stable، واكبر منها unstable. وهون بين ال zero ورقم بين ال 100 وال 500 stable، وبعديها بصير unstable. وضحت يا نشامه؟ وبالتالي هون بقول لك ال roots for all k values okay بتألف من مين؟ من two real roots و two complex conjugate roots لحد وين؟ k 1، لحد ال k 1 كان هاي الحالة اللي عندنا، وصار عبارة عن 4 complex conjugate roots ل k 5. طبعا هون انا مش قاعد بحكي هاي exactly، انا بحكي من ال table، بس يمكن يكون هون بعد ال k بواحد يمكن يطلع 2، مش داري انا، بس هون بحكي لك بناء على معلومات ال table. طيب هسه مش قلنا يا نشامه بالاحمر هون system stable for all k values، وهون بين ال 100 وال 500، وهون بين مين؟ 50 و 100. طب بدنا نشوف هون نستكشف انه نستنتج انه كل ما زاد ال roots بتصير فرصة ال system انه يصير unstable اكبر لما تقل ال gain. كل ما قلت ال gain in general، in general yes رح نيجيها، عشان انه بصير عبارة عن الزوايا تبعت، بصير في عندي شيء رح نيجيها بالتفصيل، ما يعادل صواريخ موجهة باتجاه ال right hand side، والزوايا تبعتهن عالية قاعدة من ال right hand side بتقل كل ما زاد ال order، قاعدة بتقل، وبالتالي اذا قلت يعني بحاله ال 90، حاله two roots كان 90 و minus 90، توصل اسرع، بعدين صار 60 و minus 60، okay عند الثلاثة، okay عند الاربعة صار ايش؟ 45 و minus 45، وبالتالي بصير ال range of stability قاعد ايش؟ قاعد اللي هو بقل. طيب خلينا نشوف هاي نثبتها من خلال مين؟ من خلال ال Routh stability. بدنا نوجد هاي exactly. خلينا نشوف الاول example. هاي جينا سوينا ال Routh stability، وبالنهاية مش هدخل بالتفاصيل، انزل انه طلع عندي هاي ال k اكبر من ايش؟ من minus 16 بيكون ال system stable. طب انا شو ال range تبعي اللي افترضته بالرسمه؟ greater than zero، معناته هل greater than zero راح يكون ال system stable for all values of k بين ال zero و infinity؟ بناء على ايش؟ انه هون بقول لي اكبر من 16 انت بال safe side. طب ما انا مفترضها من zero infinity، معناته كل ال k values واقع ضمن ال range هذا، وبالتالي ال system stable for all k values. انزل على ال figure على ال example وهاي رسمته. لاحظ المثال الثاني، هاي جينا حللناه وانزل على النهاية، بقول لي هي ال k okay اقل من 150، بالتالي ال range of stability هي بين ال zero وال 150، وال 150، معناته ال k critical شيء 150. حكينا قبل شوي بين ال 100 وال 500، وال 500، بالتالي طلعت exactly هون قديش ال 150 critical gain اللي بخليني وين؟ واقف عند ال critical gain، بكون واقف هنا وين؟ على ال j omega. زاد على ال right، قل على اللي هي ال left، وبالتالي ال k critical هي عبارة عن 150. وبالتالي هل هي matching ضمن التحاليل؟ هون ال Routh stability هل هي matching مع الرسمة و matching مع التحاليل ومع ال table؟ yes. خلينا نشوف ال third example. هاي الرسمة تبعتنا، يعني هون يا نشامه قيمة ال k هون قديش؟ 150، 150، اقل منها بال left واكبر منها وين؟ بال right، على ال right. ال example الثالث اللي هو ال fourth order، okay بدنا نشوف ال k من خلال انه sign change. هي بقول لك ال k من ال zero 53 ل 53 point what 7 6. احنا شو قلنا بال example قبل شوي بالتحاليل؟ قلنا بين ال 50 وال100، وال 100. هل هي matching؟ okay، بالتالي هي critical value عندها بنكون واقفين وين؟ على ال j omega، اكبر اقل على ال left، وبالتالي هاي ال k critical اللي هي هاي. خلينا نشوف ال figure اللي عندنا الرسمة هاي، يعني هون يا نشامه عند هاي ال value okay نشامه 53.76 اكبر منها صرنا وين؟ على ال right. Below this 53.76 بنضل وين؟ already هذول دائما الاثنين وين محلهم؟ على ال left. بس لا تنسى لل stability شو قلنا؟ قلنا اذا بترجعوا لي لل table هذا اللي لازم يكون printed in your mind تبع ال overall stability، هذا لازم يكون محمل بال ROM تبعتك، بال ROM. okay؟ لازم يكون printed in your mind، عشان هاي من اساسيات ال mechatronics، ال control وبالذات ال stability من الاساسيات تبعت ال mechatronics. okay نشامه؟ انه اذا متذكرين كان في عندنا ال overall stability، شو قلنا لل stability؟ لازم يكون all of the roots لازم يكون وين؟ على ال left. بينما لل instability واحد بس على ال right. قلنا ايش؟ مش واحد، ما قلناش واحد. في كلمة ايش؟ not stable ولا unstable؟ at least. لا، في كلمة كنا مستخدمينها. لا انتوا صرتوا تخبصوا. unnecessary but not sufficient وصار شو؟ قلنا any، قلنا any of the roots اذا كان على ال right وين؟ او multiple على ال j omega، بغض النظر. قلنا لك، ضربنا لك مثال، قلنا لك لو كان ال order تبع ال characteristic equation 100 وكان عندك 99 وين؟ على ال left، وواحد منهم يا حرام على ال right، كل ال system شو ماله؟ بح، شو ماله؟ unstable. بالتالي هون مش عد في ال instability، مش عد، واحد بصير خريب لعيب. بينما لل stability لازم يكون كل هدوة على ال left. بالتالي لاحظ ابو الحروف بيجيك بال final بيلعب لك ب all و any، بسويها مثلا some. okay نشامه؟ وبالتالي بدك تكون فهمان هاي النقطة. أي واحد يعني كان عندك 100 term، إذا كان كلهن على ال left، هل راح يكون في عندك دائما e to the power negative power of t؟ صح؟ كلهن على ال left، لا تنسى على ال left معناته في عندي real part، معناته real part related to what؟ exponential. وبالتالي لازم يكون عندك e to the power negative something t. هذا كله بخليك بال safe side in terms of PIPO stability و zero input stability، صح؟ وبالتالي بس مجرد لو كان واحد من ال terms positive exponent او في t without exponent، okay نشامه، معناته ايش؟ معناته ال system وين؟ عيد صار unstable. بالتالي ال table هذا هين بركز عليه، هذا عبارة عن عمود ال pillar، one of the pillars of automatic control system course. هذا بده يكون حاط لك اياه باكثر من هيك وضوح ما بتلاقيه. بالتالي بدك، وناقشناه بالتفصيل ومشينا معك في اللابلاس والاساسيات والامور زبطت باذن الله، فبالتالي هذا بده يكون دائما printed in your mind. طيب هسا ارجع لي لل title تبع ال section هذا كله، ارجع ارجع ارجع، مش داري قبل ال examples، ارجع لقبل ال examples. ايوه بس شو اسمه هاي؟ manual loop gain adjustment. يعني ايش؟ يعني احنا قاعدين شو ال loop gain؟ هل هي ال K؟ ال K loop gain اللي هي ال K، okay، و adjustment تغيير فيها، قاعدين ناخذها ب range من ال zero ل infinity. وال manual احنا قاعدين بنسويها، بناخذ عملية ال sampling manually، ولكل K value قاعدين بنروح لمين؟ لل root finding algorithm، وبنوجد مين؟ ال roots. بالتالي هاي شغله time consuming، okay؟ ما بدنا هاي الحركة manual، بدنا ندور على طريقه اللي من خلالها نرسم الرسمات اللي شفتوهم قبل شوي بدون ما نوجد مين؟ بدون ما نوجد ال roots. وضحت شو الهدف؟ قديش ضايل؟ 10 دقائق. تفضل. احنا هنا كيف عملنا adjustment؟ احنا بس قدرنا نعرف انه ال K متى بتصير unstable، بس كيف عملنا adjustment؟ ال adjustment تغيير، مش بال table اخذناها 0 1 5 10. هاي اسمها شو؟ loop gain. هل غيرنا فيها ال K؟ غيرنا فيها. وانا هون الاصل حتى تطلع معك الرسمة دقيقة انه يكون ال increment لكل value of K very small، يعني 1 2 سوي MATLAB مثلا program لو بدك ال manual انك تسوي مثلا من 0 ل 10000 وتسوي ال increment قديش تبعك؟ 1. بكل value من ال K لازم تروح توجد ايش؟ تستخدم بال MATLAB ال roots command وشوفن عبارة عن هل في منهن اشي راح على ال right، معناته شو بتقول؟ unstable. وضحت ولا؟ اذا كان يظل كلهن على ال left معناته ال system شو ماله؟ stable. وبالتالي هاي الطريقة ما راح نلجأ لها، هاي بس كانت illustration for you to understand the process. احنا بدنا ندور على طريقة اللي ايش؟ اللي نرسم الرسمة هاي بدون ما نستخدم اي root finding algorithm. وضحت شو الهدف؟ هاي الطريقة اسمها ال root locus method. وضحت يا نشامى؟ هاي الطريقة اسمها ال root locus method. روح لمحل ما وقفنا. okay، هون ال loop gain adjustment هاي بتحدد لي شغلتين، ال absolute stability، okay، يعني شو ال range of K values اللي بكون عندنا ال system stable، okay نشامه، وبتحدد لي شغله ثانية اللي هي مين؟ ال relative stability. ال relative stability شو حكينا عنها؟ تحدد انه قديش بعيد عن بعيد مين؟ عن ال J omega axis، وبالتالي بتحدد لك how far the roots of the characteristic equation are from the imaginary axis if they lie in the left hand side of the S plane. وضحت يا نشامه؟ طيب ال manual loop gain adjustment عن طريق ال sampling لل K، لازم من خلالها نوجد ال roots تبعت K، تبعت اللي هي ال characteristic equation for every value of K، وهاي لها two major drawbacks. صح؟ اول شغله، هل بنقدر نوجدها الطريقة هاي in closed form calculations؟ يعني شو ال closed form calculations؟ ماخذين معي numerical؟ ال closed form انك تيجي زي كيف ال second order roots، مش بتقول minus b plus or minus square root، صح؟ هاي closed form، يعني في فورمولا ما عليه غير تعبي فيها ال coefficients تبع ال polynomial وبعدين تطلع ال roots بدون ما تروح لل numerical approach. هل عبارة عن لو كان ال order تبع ال characteristic equation من 4 او اكبر من 4، هل نقدر نوجد closed form في اي فورمولا بتوجد لي ال roots ل fifth order and above؟ لا، بالتالي شو لازم نحلها؟ لازم نحلها numerically، وبالتالي هاي مشكلة عندي. والشغله الثانية، لكل value of K لازم اظني اعيد وازيد وين؟ في ال computation اللي هي repetitive process، وبالتالي هاي ال manual loop gain adjustment ما بنستخدمها. okay، حتى نرسم ال roots بال characteristic equation، وبالتالي بدنا ندور على alternative graphical method حتى انه نرسم نفس الرسمة بدون ما نوجد اللي هي ال roots، واللي اسمها مين؟ ال root locus approach. ونزل شوي. طيب ال root locus شو هو؟ تعريفه هو عبارة عن ال locus. شو ال locus؟ اللي هو ال path. انت هسه يوم عبارة عن تطلب ايش؟ تطلب اوبر، قاعد بدارك وبدك اوبر، وتحدد عبارة عن المنطقة اللي بدك اياها رايح لها، مش برسم لك path ال GPS path عبارة عن اللي ايش؟ اللي راح يمشي فيه الاوبر. okay؟ وبالتالي هذا ال path ما يعادله هو عبارة عن ايش؟ ال locus. هذا ال root locus بس لمين؟ مش للطريق اللي بدك تمرها، هذا لل roots تبعت ال characteristic equation. كيف؟ اذا بغير بال K من ال zero لل infinity، ال roots راح تمشي بالمسارات هاي تبعت مين بس؟ تبعت ال characteristic equation، واللي هي نفسها ال poles تبعت مين؟ ال closed loop system. هي نفسها ال characteristic equation roots، هي نفسها ايش؟ ال roots ال poles تبعت ال closed loop control system. وبالتالي ال root locus اللي هي ال locus او ال path تبع ال roots of the characteristic equation traced out، يعني نتفرج عليهن وين؟ في ال S plane as K varies from what؟ zero to infinity. بنرجع لل characteristic equation، هذا دفناه وهاي دفناها، ارد انزل. وهاي ال loop g h اللي هي K في n m over d n، بس هون قاعدين بناخذ الامور بالتفاصيل. كيف؟ ضلك اللي بنزله حطه على الشاشة. okay هذا من اول وميت. طيب اطلع فوق والله. هون بس افترضنا فرضية، مش قلنا ال n ال numerator هاي polynomial order تبعها m، وال d ال order تبعها ايش؟ n. اذا افترضنا كل ال roots هذول عبارة عن real roots، معناته هي، ولا تنسى انها عبارة عن ايش؟ zeros من z 1 لمين؟ ل z m، عشان عددهم مين؟ m. وهون ال d n سويناها من ال pole 1 ل pole n. في شيء جديد؟ يعني كتبناها بدل ما هي هون بتكون بال polynomial format، كتبناها وين؟ شيء اسمه factored format. هذا ال form بنسميه factored format، حتى تكتبها فيه لازم توجد ايش؟ ال roots، وبعدين تكتبها كلها multiplication process بال factored format. okay انزل. هسه يا نشامى وين؟ okay مش قلنا 1 plus g h is equal to 0؟ 1 plus g h is equal to 0 ولا لا؟ طيب معناته هل ال g h is equal to minus 1؟ اذا نقلنا ال 1 على الجهة الثانية، او اطلع فوق هاي قلنا 1 plus g h is equal to 0، نقول هاي على هون بتصير g h is equal to minus 1. طب تعال من هون، من هون هسا لو بدنا نخلي ال n over m على جهة والبقية على الجهة الثانية، شو بصير؟ هل ال n over m is equal to what؟ minus 1 over k، صح؟ طيب انزل، هذا هو اللي اشتقيناه، n over m is equal to minus 1 over k. وبالتالي يا نشامى بنوقف هون، والمحاضرة الجاية إن شاء الله بنكمل. هون بلش عمليات الاشتقاق تبعات اللي هي ايش؟